عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم قناة النور. النهاردة هنعمل مع بعض الهوت شوكليت ان شاء الله بطريقة مميزة هتعجبك. الهوت شوكليت مشهور قوي قوي في الكافيهات الكبيرة، ودايما يعني الولاد بيطلبوه او حتى جوازاتنا بيطلبوه. طب تعالي بقى نعمله احلى كمان من احلى كافيه. يلا نشوف مع بعض هنعمله ازاي، ودلعي جوزك وقدمي له حاجة حلوة. ولو حتى هو يعني في توتر في اي حاجة، تعالي بقى نظبط الدنيا ونعمل له احلى مشروب ممكن يشربه، ونعمله بطريقة جميلة وان شاء الله مميزة باذن الله. طيب احنا محتاجين ايه عشان نعمل هوت شوكليت؟ احنا محتاجين كاكاو نسكويك يا بنات، احلى انواع الكاكاو. يعني في انواع تانية كتير بس بصراحة هو اعلاهم. اوكي. ومحتاجين ده فرمسان كده شويه هنزين بيه باذن الله. ودي معلقه كبيره من النشا، ودي سكريه طبعا هنحط السكر على حسب الرغبه. انا عن نفسي هحط معلقه من السكر لان في حاجات كتير قوي هتسكر لي الدنيا. وده ده فنجان من اللبن. طبعا انتي لو عايزه تزودي الكميه دي حاجه ترجع لك. وهنا طبعا برضو دي حاجات للرغبه، ودي برضو من ضمن حاجات التزيين. دي يا بنات مارشميلو، ودي شوكولاته فلوتس. طعمها رائع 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 يعني، والنوعيه دي بالذات جميله جدا. وهنا طبعا معلقه كبيره من النشا. تعالي نشوف هنعملها ازاي. دي الحله بتاعتي على البارد، انا مش على البوتاجاز، انا لسه على الرخامه. هنحط ايه؟ هنحط فنجان اللبن، وبعد كده هنحط عليه معلقتين النشا. بصوا يا بنات، انا حطيت هنا معلقه النشا. انا زودت على فكره كميه اللبن عشان اعمل فنجانين. اوكي. وبندوب النشا كويس قوي. بعد كده بقى هنحط معلقه كبيره من السكر. بصوا بقى يا بنات، ده على فكره الكاكاو احنا بندوبه اهو. حطينا معلقتين السكر وبعدين حطينا الكاكاو. يلا بسرعه بقى بعد ما ندوب الدنيا نطلع على النار. بصوا يا حبايبي، احنا جبنا اللي هو الفلوتس بتاعنا، اللي هو انا جايبه نوع جالاكسي. جالاكسي بصراحه في الشوكولاتات معدي الحدود عشان نعمل حاجه مميزه وطعمه بجد. المهم حطينا وحدايتين مش اكتر. هنا اهو الشوكولاته بتاعتي جهزت. بصوا، بصوا يا بنات القوام عامل ازاي. طبعا انا بصراحه مش هقدر اصب قدامكم، معلش، هو طالعه بنارها والله من البخار اهو. شايفين؟ عايزين حاجه كده خفيفه كده تبقى لطيفه تدينا سمكه حلوه. هبدا انا بقى ايه احط، يعني احط في الفنجان. بصوا يا بنات، انا على فكره اللي عامله كده في الفنجان، يعني انا اللي منزله النقط دي على اساس بس اوريكم قد ايه اللذاذه والطعامه والجمال. رائع رائع رائع. خشي بس لجوزك بحاجه زي كده، ولا تقولي لي توتر ولا تقولي هيطير، بس ما تقوليش يعني. خشي اعملي وخشي بقى يعني ايه بالفنجان الروعه ده. رائع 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 في منتهى الجمال. يا رب وصفتي تكون يا رب عجبتكم. ما خدتش منا 5 دقايق، بس وصفه غنيه وطعمه طعمه طعمه يعني، فاهمه؟ عدي عدي عدي. يا رب وصفتي تكون عجبتكم. انا منزله لكم على فكره فوائد الكاكاو. لو وصفة عجبتكم ادوني يلا اللايك الجميل، شيروها لاصحابكم وحبايبكم، ودوسوا سبسكرايب عشان يوصلكم دايما كل جديد وممتع وباذن الله يكون مميز تنزلوا قناة النور. ودعوة حلوة طيبة من القلب، انتظروني في فيديوهات اكتر بمشيئة الرحمن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.